لو انت اول مرة تدخل قناتي، معاكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب قصص حقيقية تكشفت. النهاردة جبت لكم قصة جميلة جدا مهمة جدا. يلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. واهم حاجة، لو انت اول مرة تدخل قناتي يا ريت تعمل اشتراك في القناة، ويا ريت تعمل شير لاصحابك، ويا ريت تعمل اعجاب، وما تنساش التعليق. يلا بينا نشوف القصة مع بعض. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة للنهاية، لأن ما ستسمعه الآن قد يغير نظرتك إلى كل ألم مررت به. جرحك ليس لعنتك، بل هو السيف الذي ينتظر يدك لتشهره. لا تذهب، شاهد نهاية هذه المعجزة القاسية، لأنك ستفهم كيف يتحول الانكسار إلى سلاح لا يقهر، وكيف يصاغ المجد من رماد الخسارة. في تلك الليلة التي سقط فيها كل شيء، جلس آدم أمام مرآته لا يرى سوى ملامح رجل أضار نفسه بين الهزائم. خلفه صدى صراخ قديم وذكريات طعنت كبرياءه حتى العظم، لكنه في لحظة واحدة أدرك أن الحزن ليس نهاية الطريق، بل بدايته الحقيقية. جرحك ينبض قوة، احترق ثم انهض. تلك الجملة كانت الشرارة الأولى. جمع شتاته، لملم ما تبقى من عزيمته، وبدأ يكتب بقلمه النازف قصة جديدة. لم يعد يخاف الخسارة، لأنها صارت معلمه الأكبر. كل ألم سر سلاح مكتمل، وكل خيبة سلم يصعد عليه نحو قمته الخاصة. خسرت الأمس، اصنع منه انتشارا. لا أحد يولد صلبا، القوة تسكب داخل النار. دمعة واحدة تصنع سيوفا بلا كسر، وكل ندبة على الجلد دليل معركة تم تجاوزها. خلف الجرح حكمة تفوق الخوف، ومن يتعلم لغة الألم يصبح حرا إلى الأبد. وفي النهاية، حين وقف آدم على أطلال الماضي، لم يكن يبحث عن انتقام، بل عن معنى. لقد فهم أن العظمة لا تأتي من عدد الانتصارات، بل من عدد المرات التي قررت فيها ألا تنكسر. اجمع أطلالك وارسم مسارا متحديا، واصنع من جرحك سلاحا لا يقهر، لأنك القصة التي لم يكتب فصلها الأخير بعد. حين استيقظ مع أول خيط ضوء، كان صوته الداخلي أكثر وضوحا من أي يوم مضى. لم يعد يسمع صدى الهزيمة، بل نبضا هادئا يذكره بأنه ما زال حيا. فتح النافذة، تنفس هواء جديدا كأنه يتذوق الحياة لأول مرة. كان كل شيء حوله عاديا، لكن بداخله ثورة صامتة تتشكل دون ضجيج. خرج إلى الشارع يمشي بخطوات لم يتعلمها من قبل، خطوات لا تبحث عن وجهة بل عن معنى. كان يراقب المرة، الوجوه الشاحبة، الأعين الممتلئة بخوف يشبه خوفه القديم، لكنه ابتسم ابتسامة رجل اكتشف أن القوة لا تكتسب من الغلبة بل من الصمود. عند زاوية الطريق توقف أمام مرآة مكسورة موضوعة قرب متجر قديم. انعكس وجهه على مئات الشظايا الصغيرة، ورأى نفسه متفرقا كما كان بالأمس. مد يده، جمع القطع واحدة تلو الأخرى حتى اكتمل وجهه مجددا. لم يكن ذلك إصلاحا لمرآة، بل إعلانا عن عودة الروح إلى جسد ظن الجميع أنه انتهى. منذ تلك اللحظة تغير كل شيء. صار الألم وقودا يدفعه نحو التجديد، والندبة وساما لا يخفيه. بنى ذاته من الصفر، حول خسائره إلى دروس تضيء دربه. لم يعد يتذكر من آذاه، لأنه تجاوزهم جميعا. كان يمشي ليلا تحت المطر، يشعر بأن قطراته تطهر بقايا الخوف المتبقية. لم يعد يبحث عن أجوبة، فقد أدرك أن الأسئلة نفسها طريق نحو الصفاء. وفي ليلة هادئة جلس أمام دفتر أبيض وكتب سطرا واحدا فقط: ليس الجرح ما يصنع الضعف، بل الإنكار لما يمكن أن يخلقه من نور. ثم أغلق الدفتر وابتسم ابتسامة إنسان لم يعد يخشى شيئا، لأنه صار سلاحه الحقيقي. بعد أعوام من الصمت المضيء، اختفى آدم كما يختفي السر حين يكتمل أثره. لم يودع أحدا، ترك باب المكان مفتوحا ودفتره على الطاولة. في اليوم التالي وجدوه خاليا إلا من رائحة المطر وصفحة تحمل أثر بصمة مائية كأنها دمع تأخر في النزول. لكن غيابه لم يكن فقدانا بل تحولا. صار حضوره يحس دون أن يرى. كلماته تتردد في أحاديث الغرباء، وحكمته تسكن وجدان الذين آمنوا بأن الانكسار ليس نهاية بل عبور نحو جوهر أعمق. الناس الذين التقاهم لم يعودوا كما كانوا،
كل منهم بدأ يبحث عن نوره الخاص، يرمم شروخه بصبر جديد ويبتسم حين يتذكر تلك الجملة التي قالها ذات مساء: احمل جرحك كراية لا كقيد. توالت الأيام وتحولت الحكاية إلى رمز يتداوله العابرون. رسمت على جدران المدينة صور لرجل بلا ملامح واضحة، يحمل في صدره دائرة من ضوء. لا أحد يعلم من رسمها، لكنها صارت توقيعاً غير مرئي على وجوه كل من تعلم النهوض بعد السقوط. وفي ليلة عاصفة مر صبي صغير بجانب الحائط ذاته، رفع رأسه نحو الرسم وقال بصوت مبحوح: أنا أقدر أيضاً. كانت تلك اللحظة امتداداً للحقيقة التي ذرعها آدم في قلوب لا تعد. لم يعد شخصاً واحداً بالفكرة ترفض الموت، نبتت من شقوق الوجع وارتفعت نحو الفجر. عند الفجر سقطت أول شعاع على الجدار، فتلألأ الضوء داخل الدائرة المرسومة، كأن الروح عادت لتبارك استمرار الحكاية. لم يعد أحد ينتظر بطلاً جديداً، لأن كل واحد صار بطله الخاص. انتهت القصة، لكنها لم تتوقف، لأن من يصنع من جرحه سلاحاً لا يقهر يظل خالداً في كل إنسان تعلم كيف ينهض بعد العاصفة. مرت سنوات طويلة، صارت المدن مختلفة والوجوه أكثر ازدحاماً، لكن شيئاً غامضاً ظل يطوف في الهواء. لم يكن يرى، لكنه يشعر به كما يشعر الذكرى في قلب لم ينسى. كان أثر آدم يزداد وضوحاً كلما حاول الناس تفسيره، وكأن وجوده تحول إلى تردد كوني يتجسد داخل كل إنسان يبحث عن ذاته في العتمة. في إحدى الليالي اجتمع مجموعة من الغرباء داخل قاعة مهجورة. لم يعرف أحدهم الآخر، لكنهم جميعاً كأن الوعي الجماعي للإنسانية استيقظ بفضل بذرة قديمة زرعت في قلب رجل عرف كيف يحول ألمه إلى طريق يضيء للعالم. وحين وصلت الشمس إلى أقصى شروقها في صباح لا ينسى، انعكست على جدار زجاجي، فظهرت صورة غير مرئية إلا لمن يملك قلباً مفتحاً. كانت ملامح آدم تبتسم في صمت، تراقب الخليقة وهي تفهم أخيراً أن الجرح لم يكن عقاباً بل دعوة للخلود. عقود مضت والعالم تغير حتى صار أكثر تشابهاً وأقل روحاً. المدن امتلأت بالصخب والشاشات صارت مرآة لفراغ لا يروى، لكن في كل مكان كان هناك من يشعر بنداء خفي، كأن خيطاً من نور ما زال يمتد من ماض بعيد. لم يكن صوتاً بل حضوراً داخلياً يذكر الناس بشيء فقدوه دون أن يعرفوا متى. بدأ الأطفال يحلمون برجل مجهول يقف على حافة ضوء يحمل دائرة من وجه صاف في صدره. كانوا يصفونه بنفس التفاصيل التي لم تذكر قط، كأن ذاكرتي الجماعية احتفظت بملامحه في مكان لا تمسه اللغة. كانت المدارس تذكره في دروس رمزية، والفنانون يرسمونه دون وعي، والمرضى يتحدثون عنه أثناء التعافي، وكان كيانه صار رمزاً يتجاوز الزمن والحدود. في إحدى المختبرات كانت باحثة تعمل على مشروع لدراسة طاقة البشرية غير المرئية. أثناء تجربتها الأخيرة ظهرت موجة طيفية غريبة تشبه شكل إنسان يبتسم. توقفت الأجهزة، لكن الموجة بقيت ثابتة نابضة بالهدوء. نظرت إليها بدهشة تامة، ثم همست بخفوت يشبه الصلاة: إنه لم يختفي، لقد تحول. وفي تلك اللحظة ولد في عقول ملايين إدراك جديد، أن كل جرح صادق هو طاقة خام تنتظر من يوجهها نحو النور. لم تعد القوة حلماً بعيداً، بل صار اختياراً يومياً يمارسه كل من يرفض الاستسلام.
تحت سماء رمادية في مدينة مزدحمة، وقف شاب على الرصيف يرفع عينيه نحو الأفق. لم يعرف قصة آدم، لكنه شعر بشيء غريب في صدره، دفعة خفية تخبره أن يبدأ، أن يتحرك، أن يخلق معنى خاصا به. ابتسم ثم همس بكلمات خرجت كصدى قديم يتكرر عبر الأجيال: من جرح واحد يبدأ الخلود. وانطفأ المشهد على ضوء أبيض متسع يمتد في كل الاتجاهات، حتى بدا كأن الأرض كلها تتنفس للمرة الأولى. لم تنتهي القصة، لأنها لم تكن عن آدم فقط، بل عن كل روح قررت أن تصنع من جرحها سلاحاً لا يقهر. تحت شظال الغروب كانت الأرض صامتة، كأنها تستمع لنبض كوني يتردد من أعماقها. لم يعد أحد يتحدث عن المعجزات، لأنهم بدأوا يعيشونها دون وعي. شيء خفي تغير في طبيعة البشر. لم تعد الجراح تخيفهم، بل أصبحت لغتهم الجديدة جملا غير منطوقة تروي تاريخ البقاء. كانت هناك امرأة تدعى ليان، تعمل في وحدة طبية لعلاج ضحايا الحروب. كل صباح كانت ترى وجوها فقدت ملامحها، لكنها لم تعد تشعر بالعجز كما في الماضي. بدلاً من البكاء كانت ترسم على جدران القسم دوائر من نور بسيط لا تحمل توقيعاً ولا تفسيراً. عندما يسألها أحدهم عن معناها تكتفي بابتسامة قصيرة وتقول: تذكير لمن نجا أنه لم يخلق عبثاً. شيئاً فشيئاً امتلأت الجدران بتلك الدوائر حتى صار المكان يشع دفئاً غريباً. المرضى بدأوا يتحسنون أسرع، والكوادر الطبية كانت تشعر بطاقة غامضة تحيط بهم كلما دخلوا الغرفة. لم يعرف أحد مصدرها، لكنهم أيقنوا بأن هناك إرثاً غير مرئي يكمل عمل آدم من خلالهم. في مدينة أخرى جلس شاعر شاب يكتب عن الضوء الذي يخرج من الندوب. لم يكن يؤمن بالمعجزات، لكن كلمته كانت تحمل صدى أقدم من ذاكرته. كتب: حين تنزف الروح يولد الفن. ثم أغلق دفتره وأحس بشيء يلمس كتفه، ريح خفيف تشبه يدا بشرية تبارك الخطوة القادمة. بدأ العالم يتغير بصمت مطمئن، كأن البشرية كلها استيقظت من حلم طويل. لم تعد البطولة حكراً على المنتصرين، بل على من استطاع أن يبتسم رغم الانكسار. وفي نهاية اليوم حين غربت الشمس خلف الغيوم كانت الأرض كلها تلمع بوميض ناعم يشبه أثر الجرح حين يلتئم. ذلك الضوء لم يكن من السماء، بل من القلوب التي قررت أخيراً أن تشهر سلاحها الأجمل: الوعي.